عمو لو سمحت بكام البيتزاية؟ بس كده؟ عايزه بيتزتين ولا واحده؟ في ب10 وفي ب20. شوف انت اللي انت عايزاه وانا تحت امرك. عايزة بيتزتين من اللي ب10. بس كده؟ انا الاتنين. اتفضلي كده، حسابهم 20 جنيه. اتفضل ال20 جنيه اهو. ايه ده؟ بس دولت 15 جنيه بس حضرتك. ايه ده؟ حضرتك انا مديالك 20 جنيه. معلش حقك عليا، انا اسف. كان في 5 جنيه وعاملني ايه؟ وريني كده. معلش انا اسفة. في 5 جنيه كمان وقع هنا، يبقى دي كده ال20 جنيه. حسابك مظبوط؟ شكرا. معلش بقى، كده حسابي مظبوط. خلاص تمام، شكرا كده حسابك مظبوط وحسابي مظبوط. شكرا.